تسوقتي؟ خلصت فلوس ابوك؟ ايه. ايش قد كنتي جايبه وياك قبل لا تسوقين؟ هو بابا الطاني. قد؟ يعني طاني 100 وكان عندي 20. يعني 120، ايش قد بقى؟ والله بس هالربع. اكو بعد هنا 2000. اي والله، هاي انت ما تراجعين بالهاي، تراجعين هاي مال عشاء. هاي شنو 2000؟ يا امي مكيف. لا، هاي هم يرجعوني من. ايوه، ما تضمين بالجنطه انت؟ اي، اتعاجز. ليش تعاجزين؟ لا، خليني هنا. بعدين من يلمهن؟ ماما. صدق والله؟ تعالي خلي من للعلالي، اعطيني اياها، اعطيني اياها. هاك عيني، ايش ماخذه؟ هاك هذا ربع عقبه 500. هاي ماخذه ماسكات وعناية بالبشره وحركات ونظاره.